bonjour. اليوم بدي اعمل لكم ماسك جديد. هلا رح فرجيكم شو هو، رح يكون مفاجأة لكم. كناية عن حليب بقر، زيت زيتون، حص ثوم. okay، هلا بس اخلطهم رح فرجيكم اياهم. حطيت الحص الثوم، وحطيت تقريبا فنجان قهوة شفة صغير حليب. okay، هلا بدي اطحنهم، بس ما بدي سمعكم الصوت، رح اطفي وارجع بلش عم افرجيكم اياهم بس يخلصوا. هلا بس اطحنها وخلص بفرجيكم شو صار. كيف صاروا مثل الكريم. هلا بدي احط عليهم، انا عندي جل عملته من قبل، قلت لكم عامله هيدا بذر الكتان مع شوفان، غليتهم ومصفيتهم. بدي احط ملعقه معه. هيدا اللي عنده حبوب بوجهه هيدا بشيلهم. okay، هيدا هو. هلا بدي اعمل peeling وحطه على وجهي، بس ما يجي حد عيونكم، يعني ما تقربوا. جربوا اول شي على بشرتكم، على ايدكم من ميلة جوا من هون لتشوفوا اذا بيتحسس ايه او لا. okay، وقفي خلص. انا بدي اشوفه ما دورتي. طفيت هلا، طفيته، بعده داير. ما دورتي. بلا. اعطيني كلينكس، اعطيني كلينكس. انا هلا هاتي لشوف اذا داير. sorry، صار في غلط، نسيته داير، بس انا عم بحط. انتبهوا انتو، جربوا على ايدكم. انا بحط داير وندار عيوني على كل وجهي. okay، بس انا افتكرت حالي طفيت ومش طفيت لحتى كفي، لان بحط على ايدي كمان. هلا بس خلص بفرجيكم. بتمنى هالمرة يعني اطلع فوق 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 المليون. عن جد بستاهل، لا ما بعتقد حدا عامل هيدا الماسك. okay، يعني عم بعطيكم كل شي انا secret لإلي، وانا لو ما حدا يطلب مني اني كفي انا كنت موقفة كرمالكم. وهي هن بيعرفوا حالهم اللي حكيوني تكفي. هاي غسلنا وجهنا، لك ايدي بتستعمليه لوجهك، استعمليه على ايديك وعلى رقبتك. ما عليه بتطلع شوي ريحتك توم، تحممي. هلا انا بفوت اخذ دوش، بس هيدا جدا ممتاز. okay، بس جربوه اذا بشرتكم حساسه. انا بشرتي الحمد لله ما بتعمل حساسيه. ما تنسوا ال like وال subscribe، و please اعملوا share مع اصحابكم مشان تشجعوني. bye.